أنا بحبك، بس أنت لهلأ ما بتعرف قد إيه بحبك. أنا بدي أكون جنبك. أنا العاشق لكل تفاصيلك. أنا بدي إنك تكون ملكي. وقت بقعد بفكر بيني وبين نفسي تطلع أنت ملكي وقطع من روحي أنا، وما حدا له حق فيك، لا من بعيد ولا من قريب. صح أنت شخص ما حدا بيعرفك، بس أنت بقلبي رقم واحد، لدرجة إنك على طول بتخطر ببالي ودائما بفكر فيك. وبما أنه لهالدرجة تخللت أجزائي، فبتفكيري أنت رقم واحد، لأنه كل تفكيري فيك أنت، وبعيوني ما بشوف غيرك أنت، وبقلبي أنت الأول ورح تبقى، لأنه ما فيني حن لغيرك أو أعطي جزء من اللي حسيته تجاهك. لهيك أنت الأول ورح تبقى لآخر العمر أول. بحبك.